Yo yo، مرحبا بكم مع بلال. اليوم النهار الثالث عاوتاني غنهضر معكم على المهم بزاف د الحوايج، كل حاجة شوفوا منها شي شويه. القضية ديال الكارو غادا مزيان، غادا مزيان لحد الساعه. اليوم النهار كامل دابا هادي 8 قبل ثلث من الصباح حتى اليوم كميت 3 د الكوارو. بالنسبة لي انا هاد القضية 3 د الكوارو مزيانه بزاف، حيت قبل ما ن décider ولا قبل ما نقرر اني نبدا نقص باش من بعد نقطع الكارو، كنت كنكمي باكية ونص، بعض المرات حتى لجوج بلا ما كنشعر. ما وصلت لواحد المرحلة خايبة بزاف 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 كاع. داكشي علاش فكرت انا ندير هاد القضية هادي. دابا شنو هو الفرق اللي كنحس؟ كنحس انني كنتنفس مزيان احسن من قبل. التنفس بالنيف ماشي zéro معاه، تنتنفس احسن من قبل. La respiration مزيانه، le corps ديالي كنحس به شي حاجة، فيه شي حاجة خيره بزاف، l'énergie بزاف ديال الحوايج زوينين، وتحس براسك positif وكتحس براسك متحكم في ديك les pulsions ديال الكارو، ديك اللعبة ديال خاص كل مرة تهز كارو. انا عندي واحد اللعيبة بغيت نقولها للناس اللي تيكميو، اللي بغى يكمي يكمي، انا ما تنقول لكم والو. كيعجبك الكارو اخويا كمي حتى 4 الباكيات في النهار، شغلك هذاك مشغولي زعما حياتك هذيك، راك عندك فوق 18 عام درتي ال vaccin عارف اش كدير، شغل ما نقول لك والو. غير هو الى عندك اللي عنده الفكرة انه بغى يقطع ولا اللي باغي يقطع ولا اللي كيحاول يقطع، ما يفكرش يبدا. Changement زوين بزاف، كتحس بشي حوايج واعرين، الواحد يزطم. وهذاك الكارو راه ما تينفع حتى شي لعبه، ما منو ما كتصور منو حتى شي حاجة، خايب على والو. اخيب ولف يمكن يولفو الانسان هو ديك البلية الخايبة. نتمناو كلشي ان شاء الله يقطعوا هادي. المهم اللي باغي يكمي ولا اللي عاجبو الكارو شغلو هذاك زعما عادي، راه الصاكات محلولين زعما سير شريته اللي يعجبك شغلك هذاك. غير نصيحة ليكم وصافي، ولا بلاش كاع من النصيحة، يدير شي حاجة يدير. ما علينا، حيت انا ما عزيزش عليا هاد القضية بزاف ديال نبقى نقول للناس شنو ما ديرش ما ديرش، لا شنو خصك دير، شنو ما نصيحة صافي هكا. وانا هادي في اطار المحاولة ديالي انني ان شاء الله يكون ساليت من هاد المشكل ديال الكارو. Voilà، هادي من ناحية، هادي من الناحية الشخصية. من ناحية اخرى الكعيه لازالت مستمرة، على ود هادشي اللي واقع نيت في الجنوب، على ود دابا وصلنا تقريبا واحد 40 واحد توفى في ضحايا الفيضانات. هاد la tempête اللي جات دابا عاوتاني بدات في الرباط، بدات في بزاف ديال المدن وبزاف المناطق في المغرب، غتبقى حتى نهار الاثنين، الله يحفظنا من نهار الاثنين. وكاين اللي كيقول كاع، كاين شي خبراء تيقول لك ممكن كاع تقدر تطول، الواحد ياخذ، الواحد يحضي راسو، اللي تيسوق، اللي باغي خارج يتسالى ولا شي حاجة، Voilà الواحد يحضي راسو، حيت الا ما حضيتيش راسك في المغرب راه ما كاينش اللي غيحضيك. هادي من ناحية. داكشي علاش لاحظتو ما كاينش السخرية، ما كاينش شي ضحك، ما كاينش شي حاجة، حيت بصح هادشي شوية تيكعي، ماشي شوية ولكن تيكعي بزاف. و voilà هادشي ما يصعب التعليق في هذه اللحظات. كيف ما تنقولوا الحالة ديال البلاد غادا في شكل، كاينه الطبيعة، كاين بزاف، كاين زعما الشتا كطيح وداكشي ما تنعلموش به، ولكن les infrastructures وداكشي حتى حاجة عندنا غريبة، ما عندناش الشانطيات، عندنا غريبة تكب عليها الماء صافي كدير طق. هذاك هي l'infrastructure اللي عندنا على قد الحال، فهمتي؟ الصواب تنديرو الصواب وداكشي باين بحال هكا، ولكن لتحت شنو كاين؟ Voilà. باش ما نطولش عليكم اليوم، انا صراحة ما في اللي طنز ولا نضحك ولا شي حاجة كايه. واحد الناس سولوني قالوا لي اقترح علينا كتاب، شي كتاب كتقراه، اقترح عليكم واحد الكتاب اللي بغى يقراه، زويون ديال كريشنامورتي، المفكر هندي، سميتو La Révolution du silence، زويون، ثورة الصمت، إلا لقيتوه بال version arabe ديالو. هذا الكتاب زويون، حاولوا تقراوه، فيه بزاف د الحوايج زويونين. المهم نصيحة من عندي. ما بغيتيش تقرا ما تقراش، ما تقراش اسيدي انت كاع. Voilà، بالنسبة للانشطه الثقافية اليوم، كنفكركم نهار السبت الناس الرباط كاينه مسرحية مع 9:30 في La Renaissance، مسرحية زوينة بزاف سميتها الكلاب، اللي بغى يمشي يتفرج فيها. ثمن التذكرة 50 درهم للطلبة والعاطلين، 100 درهم للعموم. ال ticket عندنا واحد المشكل بعدا نهضر معكم على علاش هذا الثمن هذا، حيت الفنان، الممثل، المخرج اللي كيصاوب الضوء، اللي كيجيب الديكور، الناس اللي كيساهموا باش كيصاوبوا واحد العمل فني تيقوموا بواحد المجهود كبير، وهذيك ال ticket ملي كنشريوه هذوك الفلوس كيساهموا يلاه واحد شي شوية باش كيتخلصوا هما وباش كيتأداو الاجور وبزاف ديال الحوايج. هذه من ناحية كتبان 50 درهم كبيرة، كتبان 100 درهم كبيرة، ولكن راه ما كيجيش بنادم بزاف، ما كيجيوش الناس يتفرجوا بزاف، وهذيك 100 درهم اللي حسبتيها في واحد حسب على رؤوس الاصابع يلاه كتخلص ال transport ديال داك الديكور ديال هادي وديال هادي، وشوف تشوف بعض المرات. هذه من ناحية. اليوم وغدا باقي la 10ème édition ديال كيسال البلار par Compagnie Encore كتنشط في الرباط، كاينه في الرياض ديال داباجارت في اللودايه، واحد زنقه بن الحسين. غدا كاين واحد spectacle cirque و musique. هاد le spectacle هذا l'entrée ديالو 10 ديال الدراهم، 10 ديال الدراهم كاع. Voilà، كاين واحد l'exposition ديال واحد الفوتوغراف غتكون غدا في سيرفانتيس عاوتاني في الرباط، ممكن بدات اليوم غتبقى شي شهر كنظن، واحد الفوتوغراف ارجنتيني اللي بغى يمشي يشوف في سيرفانتيس. كاين واحد في كازا عاوتاني عندكم، كازا عندكم نهاراش غدا عندكم واحد la rencontre philosophique سميتها les humanismes مع علي بن مخلوف، اللي بغى يمشي يبدل الافكار ديالو ويشوف شنو واقع وكذا، وهذه حاجة مزيانه. سيروا بدلوا الافكار، ما تبقاوش حاضرين فيسبوك يوتيوب connexion هادي، شوف هاد الفيديو كتضحك، شوف هادي، الواحد يخرج شي شوية يبدل ينمي شي شوية القضية، يعني ما يبقاش غير ساد عليه في واحد la sphère ديال الويب ديال الواحد يخرج شي شوية يقرا يشوف مسرح يتثقف، شي حوايج اللي كينميو الشخصية ديال الانسان. اش كندير فيها انايا في كنهضر معكم بصح راه مزيان. او خرجوا تفرجوا ديروا ثقافة، شوفوا الموسيقى، ديروا شي حاجة راه زوين. Voilà. بالنسبة للمدن اخرى انا اليوم غنحاول نقلب لكم غدا بالنسبة لشي مدن اخرى في المغرب، حيت ما هذاك الشيء ما كيتقالش عليه بزاف شنو واقع في المدن الاخرى، داكشي ديال الرباط كازا وين كتلقى. انا غنحاول نقلب غدا نشوف شنو كاين، لا واقع شي مسرحية شي حاجة في شي مدن اخرى ونقولوها لكم نتوما ديك الساعة اللي بغا يمشي يتفرج ولا شي حاجة. Voilà، هادشي دابا اللي كاين لحد الساعة. غدا عاوتاني فيديو اخرى نشوفو شنو كاين عاوتاني في الجديد، نعاود لكم على القضية الكارو فين وصلت فيها، حيت كنقولوا كيف ما انت الواحد كيقول تيبغي يعطي افكار ولا يعطي الناس، تا هو خصو يبدا من راسو بعدا هو الاول. حنا عامرين ب les défauts، فهمتي، عامرين ب les défauts. الهدف من هاد الفيديوهات كل نهار ماشي هو تجيك فين ما غتحل الفيديو غتضحك، فين ما غتحل الفيديو غتلقى الطنز، ملي غتكون شي حاجة ديال الطنز والضحك وهادي راه غنضحكوا جميع، غندويو جميع. الهدف ديال الفيديو ديال كل نهار تشاركي، كنهضروا نتشاركوا افكار، اللي بغى يسول على شي حاجة، اللي بغى يقول شي فكرة، اللي عنده شي حاجة ما يزيد يقولها. ماشي مهم le nombre de vues، ماشي المهم le nombre de partages. عجبك partager، ما عجبكش ما تبارطاجيش، بغيتي عكزتي عكز، ما دير حتى حاجة، غير تفرج وصافي. هذا ماشي هو الهدف ديال هاد الفيديوهات، صافي هادشي اللي كاين، هدف تشاركي محض. وهادشي علاش دار يوتيوب في الاصل ديالو، c'est un site de partage social، يعني اصدقاء وعائلة. يلا تهلاو في راسكم، ما نطولش عليكم، ناري 9 ديال الدقائق قلت فيها الهضرة بزاف. صافي نتلاقاو غدا ان شاء الله عاوتاني شي تويشيات اخرى، واللي بغى شي حاجة يصيفط la page بلال الجوهري ولا شي حاجة، يصيفط شنو بغا، التفاعل راه كنتواصل معكم.